حبيباتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتلقاكم هاد la vidéo ان شاء الله بكامل صحتكم وعافيتكم، امين يا رب العالمين. جيتكم اليوم فيديو جديدة ولا presque قولوا غير vlog، خاطر درت فيه كل شيء ولميت فيه كل شيء وحطيته لكم ضربه واحدة. Surtout كاينه الكمية تاع الناس اللي طلبوا مني جولة في البيت تاعي، راني مخليتها لكم في اخر الفيديو ان شاء الله. يسمى تبعوا الفيديو étape par étape حتى تلحقوا ليه، رايح يكون فيديو ممتع ان شاء الله، وان شاء الله يكون يعجبكم. واللي عجبها الفيديو ولا جديدة في la chaîne ما تنسيش تخلي لي abonné، j'aime و commentaire باهي كيما نتيا، وهذه هي، وبارطاجيها مع صحاباتك، مع حباباتك، مع خواتاتك، مع كامل العباد اللي تحبيهم. نبداو على بركة الله. هنايا انايا خليت هنايا normalement قبل بيومين، والله مش فيت قبل بنهار ولا قبل بيومين، غسلت ال cuisinière حطيتها كي تسمى كانت ماشي موسخه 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 حتى لهذيك الدرجة، mais حطيت حكيتها bien بال Brillex ولا ال Force Express، كل واحد كيفاش يقولوا. هذا اللي عندي انا Brillex خير من ال Force Express يا البنات. جربت ال Force Express mais ال Brillex خرج خير منه، ما يحرقش في اليدين، ما يديرلكش هذاك راكم شفتوا كي تحكوا بيديكم طول بلا les gants واش يدير لكم. ال Brillex عجبني، ما يحرق في اليدين ما والو، شوية برك، ماشي كيما ال Force Express قوي بزاف، و même temps ينحي les taches bien. انايا جربته عجبني واستعملته الله يبارك. حكيت ال cuisinière، ال four كيما راكم تشوفوا، surtout الحواشي هذو واش نكرههم كي يحكموا لي الكحوله ولا هذاك البوحريق، حطيت حكيتهم bien وكملت ال cuisinière تاعي، خليتها هنايا، رحت مسحتها ورحت نقضي قضيان رمضان باذن الله. رحت لل supérette برك شريت الحوايج اللي لازميني من المرمز من الدواوات، هاكم على بالكم الدواوات والحالة هذيك. كملت كل شيء وعاودت وليت روحت للدار باش نزيد نكمل التحضيرات اللي قعدوا لي. وهنايا بعد ما روحت للدار كانت الزجاجة هذه كنت غسلتها خليتها نشفت، عاودت قلبتها لبلاصتها وغلفت من الفوق ال cuisinière تاعي بالالومنيوم مرة، ورحت كملت التسياق خاطر كنت مازلت ما سيقتش، سيقت bien وشريت هذو الطنجره تاع الفخار ومعاها الطاجين تاع الفخار، على بالنا بلي الماكلة فيهم تجي الله يبارك. حطيت شمختهم في الماء، انايا نشمخهم في الماء قولوا ليلة حتى 24 ساعة، نحطهم ينشفوا كيما راكم هنايا تشوفوا حتى للمغرب. حطيتهم في البالكو خليتهم ينشفوا bien، ثاني نشفوا ليلة وهما ينشفوا، والغدوه من ذاك وليت زدت دهنتهم بالزبده والزيت bien، وخليتهم ثاني زادوا شربوا ليلة واحدة اخرى، وفيضت فيهم الحليب كيما نديرو حنايا، هذو هما السطايفيه حنايا هكذا يديروا من جده وروح. فيضت فيها الحليب وبديت نطيب فيها، هذه هي. وجيت هنايا شاركتكم بالمشتريات تاوعي. هنايا راني مع المغرب خلاص عييت كملت، بصح واش نهي شاركتكم بالمشتريات تاوعي واش نهي شريت كامل. ها هنايا راني تفكرت يسمى قبل رمضان بيومين كيما راكم تشوفوا شريت من الزيتون بدون طول ضربه واحدة، من الفرماج، الفرماج ثاني شريت غير هذاك صغير برك خاطر قال لي راجلي كاين promotion دوك نروح نجيب لك طول تاع نابولي هذاك. ثاني شريت البوراك، الخبز تاع تورتيا باش نديرو به les salés كيما راكم شايفين. شريت ثاني الدوابات اللي شاركتهم معاكم. شريت ثاني ال maïs، راح نشارك معاكم وصفه نديروه في الدار يجي طري وبنين ثاني ويسخف. ثاني شريت les champignons، la sauce algérienne، المرمز كان خاصني، الفريك، الجامبو، شوكولا باش نديرو بها التحليات. وشن هي يا ربي. Bon شريت يسمى غير ال nécessaire، الحمص ثاني حطيت شمختو طول، الدقله باش نفطرو ان شاء الله. وشنو الفرماج تاع البيدون، الفرماج راهو غالي بزاف. شريت هذا البيدون هذا يدير normalement 70,000. وشريت نعناع مجفف طول واجد، ما حبيتش نشريه طري ونزيد نحطو ينشف خاطر ما عنديش بالكو اللي فيه الشمس ويخليه ينشف لي fort. هذو هما المشتريات. الكاطو هذاك تاع 10,000 باش نديرو به تحليات ثاني، les biscuits هذوك. عندك ثاني هذو الالومنيوم وال papier cuisson وال papier alimentaire. وشنو الحليب، لقيت الحليب زيد زوج ساشيات. الامير اللي لازم الدار تكون نقية وريحتها تهبل به. صابون للدوش باينة نغسلو به يدينا. الروز، عندك الروز ثاني. عندي ثاني شريت ال thon، ما حبيتش نشري ثاني بزاف، بشوية بشوية برك، من بعد كي نسحق اني نزيد نشري. اللحم ثاني شريت اللحم غنمي كيما راكم تشوفوا شوية برك، حق ما نديرو في الشربه. على بالكم بلي شربه فريك لازم لها اللحم الغنمي. شريت الكفتة ثاني، شريت سكالوب، هذو شريتهم حق سمانه برك يسمى، ما حبيتش نكثر اللحم بزاف، نشري بالسمانه. هذا jus والقازوز شريتهم لليوم الاول من رمضان ان شاء الله. وهذه هي دوكا انا في رمضان، ربي يكمل لنا ان شاء الله بالصحة والهنا ونصوموه بعافيته، بقرانه، بقيامه، بصلاته، خاطر الماكلة هذه مجرد زيادات. وشن هي الواحد يحب ثاني يشارك معاكم شوية هكذا حوايج. هذا هو القضيان اللي قضيته كامل. الزيت، هذو هما الحوايج اللي شريتهم. وعندك ثاني وليت رحت لكم الماعن عندي، ما حبيتش نشري بزاف كل عام وتكثر الدرسه، ما عنده ما داني. كيما راكم تشوفوا شريت هادو les moules تاع ال flan اللي كانوا bien pratiques وملاح وما يحكموش الريحة تاع الفريجيدير كي يعودوا يسكروا بهذوك المغطى تاعهم من برا bien. شريت المحقن كان خاصني، الصفايه تاع ال normal، الصفايه تاع الفرينه. شريت ثاني هادو الكتات نتاوع المطلوع كيما راكم تشوفوا فيهم ثاني كامل. وشن هي الاخر، شريت الحوايج الرمضانية. الحوايج الرمضانية هذه نديرو فيها تمر، كانوا رخاص يعني مش حوايج بزاف بزاف غاليين، ما تقاموليش، بصح واش هي على بالنا بالديكورات الرمضانية هي اللي تمد le charme هذاك في رمضان الشهر الفضيل. شريت هذا ثاني حامل المصحف، كان خاصني في الدار بزاف، même كي نعود نقرا عليه. شريت هذه ثاني، هذه جات هي وال calendrier تاعها، كل نهار ونهارو، يسمى كل يوم نديرو النهار تاعو، وجا معها الدعاء تاع عند الافطار، اللهم لك صمت وعلى رزقك افطرت. ثاني شريت الطابليه. الطابليات شوفوا جي صح نشري طابليه normal ومن بعد يقول لك الفيل في رمضان مليح. حبيت ثاني نشري، لقيت معاهم طابليه هي وبنتها، اسمها طابليه الكبيرة ومعها الصغيرة اللي ديريها لبنتك. قلت انايا معليش ربي ان شاء الله يرزقني سواء طفله ولا طفل، مدخلته للكوزينه ان شاء الله. وشن هي يا ربي، ربي يرزق جميع محروم الذرية الصالحة، امين يا رب العالمين. هذو هما الحوايج والمشتريات اللي كنت شريتهم معاكم، حوايج خفاف وظراف. وهذه ثاني الباله ولا الموس نسيت ما هدرتش عليهم. وشن هي يا ربي، ها ولهنايا الغدوه صباح، اسمها هذوك صورتهم لكم كامل في الليل. الغدوه صباح حطيت قلبت الدواوات في بلاصتهم خاطر كنت غسلت تاع les épices، قلبت كل شيء لبلاصتو وحطيت درت معكم التحضيرات الاخيرة وفرست الفريجيدير وقلبت كل شيء لبلاصتو والحمد لله كملت مع اخر نهار. سما كي استقبلت الشهر الفضيل استقبلته الحمد لله على اكمل وجه. و même ثاني ما حبيتش نخلي كيما نقولوا حنايا الوقت تاعي كامل يروح في ديما كل عام نخلي وقتي يروح غير في الكوزينة، وهذا مليح الواحد يبدل من نفسه. حبيت هذا العام ان شاء الله وقتي نستغله في قراءة القرآن، في الصلاة. الحمد لله راني نصلي، راني نقرا في قرآني، ربي يكمل ان شاء الله. القرآن راني مديسيديا انايا واختي ان شاء الله نختموه في اسبوع الحمد لله. رانا في سورة الأعراف، هذا اليوم الثالث تاع رمضان رانا في سورة الأعراف. الحمد لله، ربي يكمل لنا ان شاء الله. الصلاة نصليوها في وقتها، صلاة التراويح نروحوا للمسجد، بما انه المسجد قريب للدار زوج خطوات نروحوا نصليو. الحمد لله يا رب العالمين. الفجر، السحور، السنة، كل شيء رانا مدايرينه الحمد لله. سما حبيت نستغل même دوكا نمد لكم astuce تخرج عليكم ان شاء الله كيما راهي خارجه عليا، ان شاء الله تخرج عليكم. انايا اليوم الاول تاع رمضان راح نشارككم ان شاء الله بالطاوله، راح نحطها لكم العشوه في الليل ان شاء الله نحطها لكم. قلت لكم الطاولة تاع رمضان درت فيها طاجين زيتون، شربة، درت فيها ثاني حميس، ما حبيتش نكثر بزاف ودرت حق يومين. الغدوه من ذاك خبيت كلشي في les porte-manger، حطيت جبدت برك ودرت اليوم الثاني زدت معاهم بوراك و ça y est. هذا ما كان خاطر لاه الحمد لله كاين كلش، ليه نظل نزيد نفزد ونزيد نروح نطيش الماكلة اللي قعدت البارح وندير ماكله جديدة بزاف. سما هكذا مدايره ان شاء الله ماكلتي حق يومين، اليوم الاول اليوم الثاني تخلص كل شيء يخلص مع بعضه. اليوم الثالث كيما اليوم الثالث ان شاء الله هاني رايحة ندير فطور جديد ان شاء الله، والباقي كيما البارح ثاني رمضان جبتو غير في العبادة، استغليتو في العبادة، استغليتو الحمد لله، reposيت، ديت راحتي الكاملة، شوية بوراك نص درتو اللي شاركتكم بوصفته البارح و ça y est. هذا ما كان حاجة خفيفة ظريفة برك، ماشي كل يوم ماكله، كل يوم الكوزينة من ساعتين ولا من الوحدة وتيا في الكوزينة في الكوزينة في الكوزينه، نقول الله اكبر. من بعد تلقاي روحك ما صليتي العصر، ما لحقتي، ما درتي والو، ومكثره ومفزده وكل شيء يروح هكذاك. رمضان ديروه في بالكم بلي جا للقيام والعبادة ماشي للماكلة. معليش الواحد ياكل بصح ماشي à ce point، ماشي تلحقي لهذيك الدرجة. راهم الناس عادت تتفزد la poubelle، راني شفت في الفيسبوك غير قبيلة برك المطلوع يطايش، خبز الدار يطايش، يا عباد ربي بشوية برك بشوي. هذه هي حبيباتي. جيت هنايا قلت لكم معاكم للحم كيما راكم تشوفوا، راني نسيت الفيديو برا قعدت غير نهضر. قلت لكم جيت مع اللحم الدجاج الحوايج تاوعي، كيما الدجاج نشتي نديرو هكذا نtranchيه bien كسع ونحطو باش كي نجي رايحة نرحي ولا داك يزرب يذوبلي من ال congélateur، ماشي يقعد هكذاك حجره. كيما قلت لكم tranchيتو bien وحطيتو اللحم الغنمي، زدت قطعتو des petits dés برك، نديرو غير بشوية برك، نخلطو مع الكفتة وشوية دجاج وتجي الشربه تاعي bien وتجي متوله على خاطرها. وش نهي ثاني يا ربي، هادو هما. كملوا تفرجوا الفيديو. انايا وجعني فمي من الهضرة وزيد راني صايمه، رحموني شوية. Bon هكذا ها دوكا نزيد نهضر لكم. كملت مع الفريجيدير عدلتها كيما راكم تشوفوا، قضياني موش القضيان هذاك اللي راني معمره الفريجيدير قد قد، نقضي غير بشوية برك، وكي تخلص الحاجة هاني نزيد نشري بشوي بشوي خير ما نخلي الحالة تفزد وكلش يفزد في الفريجيدير. قلت لكم كلش حطيته في بلاصتو، كلش راهو باهي، كلش راهو nettoyé، حاجة ما هي حاجة ما راهي فاسدة، حاجة ما راهي خارجه على قانونها. جيت ثاني هنايا عدلت ركن الصلاة ونخليكم مع المشاهدة، مشاهده ممتعة ان شاء الله. حبيت ثاني نوري لكم زديتكم، حبيت ثاني نوري لكم الطريقة تاعي في البخور. البخور هذا كان جابولي سلفي من دبي، ربي يحفظه ان شاء الله وكثر خيره. جاب لي قلت لكم هذا البخور ريحته الله يبارك، ماشي هذيك ريحه البخور الشايطه اللي تمد ريحتها قوية في الدار. و l'astuce هذه عندكم شنو، تحطوا الفحم من بعد تحطوا عليه ورقة الومنيوم خفيفة، ومن بعد تحطوا عليه البخور تاعكم. بالنسبة للبخور راهو اسمه زعفرانيه، يعني لا حبيتو تجيبوه على ضمانتي راهو ريحته ريحه بارفان. كي ديروه كلي حكمتو بارفان ولا fraîcheur تاع البخور الشرقية هذوك وتاع الرائحة الشرقية وحطيتو درتوها في الدار، bien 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 تهبل. même الا حبيتو تخلطوا معاه ثاني ال fraîcheur ننصحكم بتاع Force Express، دارتها ماما، عند ماما الله يبارك تهبل، كي ديرها في الدار تقعد الله يبارك ريحتها ثاني هكذا روائح شرقية، تلقاي مرسومه فيها بخور، مهم تاع Force Express ريحتها ثاني جاية كيما الريحة تاع البخور هذا، يسمى كي ديروهم مع بعضهم تولي الدار الله يبارك تنفنف كيما نقولوا، تولي تهبل. قلت لكم هذه الطريقة تخلي لكم البخور تاعكم ما يديرش الشياط وما يديرش هذيك الريحة القاويه وما يزربش يخلص، يسمى يمد الريحة تاعو برك، فهمتوني؟ ونخليكم مع الجولة في البيت تاعي ان شاء الله، حاجة بسيطة برك، يسمى مانيش مكثره بزاف ومانيش متولتها كيما يقولوا bien، بصح واش هي حبيت نشاركها معكم رغم بساطتها. ان شاء الله يعجبكم ترتيبي ويعجبكم حالتي ان شاء الله، وكاش ما نصائح خليهم لي في commentaire.